مرحبا يا اولاد، هاي انا عم صابر الطباخ الماهر، الطباخ ال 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 نسيت الطاقية. طلعيش نسيت الطاقية، شو يعني؟ شو كل طباخ لازم ينسي طاقية؟ وانت كمان. ايه اعرفكم على اصدقائي اليوم بدهم يساعدوني بالاكل الزاكي. سويت لكم شيء حليب. مع الحليب، ايوه. قولي لهم ايش اسمك، قولي لهم. عدن. عجل، ايوه عجل. عدن. طيب عدن، ايه. وانت؟ كرم. تررام تررام، ايه. كرم. كرم كرم. وانتي؟ لين. ايوه جفصين. مرحبا للجفصين. لين مش جفصين. لين مش جفصين، مالكم انتوا؟ لين مش جفصين. وانتي؟ جنى. انا. انا. جنى. انا بقول لك. جنى. جنى ولين وكرم وانا ومش انا. صح، انت مش انا، انت عدن. يلا نبلش. جاهزين؟ جاهزين؟ اليوم كلهم بده يشاركوا معي ان نسوي لكم كعكة البسكوت. ايش لازم بكعكة البسكوت؟ حكت لي امي. انا بعرف، انا بعرف، حتى ايش انا بعرف، انا بعرف. كعكة البسكوت بدها بسكوت. برافو. وايش كمان؟ حليب. حليب. و ايش هذا؟ بودرة الفانيلا، صح؟ صح، هاي الفانيلا. طيب يلا نشتغل. اسمعوا، اول اشي يا اولاد يا حلوين بتجيبوا 2 فانيلا، شايفينهم الفانيلا؟ بدنا نخلطهم مع الحليب. كل 2 فانيلا بنخلطهم مع 3 حليب. مع ايش؟ 3 حليب. ايش هذا كرم؟ وايش هذا؟ 1 2 3. يلا كرم، بتعرف تعدهم؟ عد لي اياهم وحياة كرم. برافو عليك. ايه بناخذ اللي هاي، افتح لي اياهم عمو. ايوه ايوه، عشان بدنا وانا بفتح كمان. ايوه شو هلا احنا ايش حطينا؟ الحليب غادي عشان بيستنى، وناخذ الفانيلا ومنديرها. يا سلام يا سلام. ايوه، ها برافو. وهي قلت لك دير بالك على الحليب، مش تشرب الحليب. سوي ايوه بالضبط، ما تشربش الحليب قلت لك. يا سلام عليك. معلش معلش، جبت معي حليب. طيب تشربوش. يا سلام. بنحط 3 كوبايات حليب. طيب قديش بنحط؟ 3 كوبايات حليب. على قديش؟ على 2 فانيلا. يلا ايه يلا دير. 1. يا سلام، شكرا. لا مش انت هلا، خلص دور لين. يلا لين وهي جنى. يا سلام مشطركم، يا سلام مشطركم. ايه مشطرك كمان كمان شوي. برافو عليكي، شكرا شكرا. وهلا يا اولاد يا حلوين سوف نخلطه بالخلاط. ايش هذا؟ الله ستر. ساعديني، ايش تضحك انت؟ ساعديني ساعديني. ايوه امسكيه. يا سلام، اخلط اخلط. لما يصير يجمد. شايفين؟ شوفوا شوفوا. يا سلام. هيك خلصنا. شايفين يا اولاد؟ ايش مالك؟ تاخذ حط هيك هدوء. وانا وانا وانا. استني انت هلا شو هم مقبرها. ذكي. انا كمان بدي ادوق. يا عم صابر. مش من هون بدوقوا؟ طب من وين بدوقوا؟ يلا. ما علينا، الفانيلا جاهزة. تاتام. يلا هلا نجهز ايش؟ نجهز ايش؟ بسكوت؟ لا، الفانيلا جهزناها، الشوكولاتة. شوكولاتة. اها يلا كمان دور. مين تسوي؟ 3 كوبايات حليب. هاي واحد. يلا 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 حطي شوكولاتة، شوكولاتة شوكولاتة. هاي واحد، وهاي اثنين. انت بتعرف تشرب؟ ايه تشرب انت، خلص تشرب انت ابو بطن. بضل يشرب لي الحليب، جنني جنني. يا سلام، فكر حاله مين هو؟ ايه خلي لنا شوية حليب. استني انا بساعدك، انا بساعدك، انا بساعدك. يا ليلى! مالكم؟ هلا بوجيكم، ايش مستعجلين؟ ايه انا وعدن هون بنساعدكم كلكم كلكم. اها شايف؟ بس هلا مش جاهزة. إيه مالك؟ بدك تدوق؟ طيب نشوف. هلا بنخليه هو يدوق عشان يعرف انه هاي مش مستوية، مش جاهزة، مش زي هذيك انا جهزت له اياه. ايش بتسوي؟ هذا كرم مش شاطر، هذا ممنوع هيك. نزل نزل هون، نزل هون. مش هيك علينا علينا. ولا شيء ولا شيء يا اولاد، تسمعوا تكونوا زي كرم، هذا كرم مشاغب. علينا كرم. no no no. يلا مين دير دير حليب، حط حليب، حط حليب، حط حط. ملانا شاطر. واحد. ومين كمان؟ خلص يا كرم خلص، اعطي غيرك. برافو عليك جنى. ايه لين. وهلا جنى، ترام شطورة. يلا حطي ايدك جوا. ولعت. بنضلنا نخفق فيها، نخفق فيها بالخلاط، نخفق فيها. شايفين يا اولاد؟ لما تشوفوها صارت ايش؟ زي كريمة متماسكة ببعضها. هي كريمة، هي كريمة. ايوه ساعديني يا عدن، ساعديني وانت شايفين عمالي. وهي الشوكولاتة صارت جاهزة. ترام. شايف يا عدن؟ بدك تروحي تروحي وتواجه الماما كيف عمو صابر هاد تسويها لحالك. فيش اشي فيها خطر، لا فيها غاز ولا فيها اشي ولا فيها اشي ولا يا علينا. هذا كرم، انت جننا، هذا كرم. مش هي امك، هي امك هون. يعني ايه؟ دوقي. اختع النواعم انت. بدك تدوقي؟ بدوق. زاكي. يلا هاي جاهز. هيك المقادير جهزناها 100%. هلا شايفين حطيت هنا حليب وهنا كمان حليب. ايوه. هلا بدنا نعطيكم بسكوت. شايفين البسكوت؟ يا سلام يا سلام. خذ هاي بسكوت الك، وهي بسكوت الك، وهي بسكوت لكرم. ترام. هلا يا اولاد بدنا نحط البسكوت جوا الحليب. يلا امسك بسكوتي، امسك بسكوتي، يلا كل واحد بسكوتي. بنحطها جوا الحليب. اها ايوه. يلا حط حط حط. كرم زي ما قال البسكوتي. يا كرم بقلوش بسكوتي. بتغطسوها شوي، لما شوفوها هيك شوي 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 صارت لينه، يعني مش صلبه صلبه كثير ولا كثير كثير هيك لينه كثير انها توقع بين ايدينا. ايوه بنغطسها بالحليب، نبدا نحطهم جنب بعض. برافو ابو بشطركم. يلا ابدوا حطوا، يلا نبدا نشتغل. يلا يلا عدوني، يلا عدوني. ايوه ايوه. طبعا كرم بيشتغل اليوم فينا زي ما انتم شايفين، عماله بس باكل. يلا مش هذا بقولنا يعني انه كثير زاكي اكلنا. يا سلام. ايوه ابدا حط حط حط. ايوه هي هي، هات يا عمو، هات يا حبيبي، هات، انا بساعدك. حطينا من الجهة الثانية احسن. يلا يلا انتوا جيبوا لي، جيبوا لي الحليب. ايوه هلا بدنا نحط الكريمة. ايش بدكم نحط؟ كريمة فانيلا ولا شوكولاتة؟ شوكولاتة. بدكم اول شيء شوكولاتة؟ لا. يلا شوكولاتة، بنحط شوكولاتة. شو المشكلة يعني؟ شوكولاتة. ياه حطي. تعال عدوني، جيبي من غادي وحطي. يلا بدي ميلو. جيبي جيبي كمان، جيبي كمان. ايوه بلا دوق. يلا هلا بتدوق، بالاخر كلنا راح ندوق. اساعدك؟ ساعدني. تساعدك. يدهنها. شايفين انتوا البسكوت؟ بعدين انا دهنته زي ما انتوا طلبتوا مني بالشوكولاته. لالام. يلا هلا كمان دور بسكوت. بنضلنا نسوي ايش احنا؟ سندويشه. كيف بسوي السندويشه؟ بحط واحدة بعدين شوكولاتة بعدين هيك وبعدين فانيليا وبعدين شوكولاتة بعدين فانيليا بعدين شوكولاتة. يلا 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 يلا. هي اللي حضرتوا لي اياها انا هي حطيتها هون. يلا جيبوا جيبوا، حطوا حطوا. لا لازم تحطها بايش قلنا؟ بالحليب. حطها بالحليب. هذول انا جهزتهم من قبل. يلا وهلا بدنا نحط اخر طبقه الشوكولاتة وبعدها بدنا نزينها. يا سلام، شايفين؟ طبعا بنزينها وبنحطها بالثلاجه، بنخليها شوي ايش؟ تمسك، تمسك ببعضها. شو يعني كلها هيك لازم تجمد. شوفوا ما احلاها. شايف كرام؟ قولوا نعم. شايف كرام؟ نعم. شاطر يا ما اشترى كرام هذا. شطور شطور. تعال نورجيهم، تعال نورجيهم، افتح افتحوا المجال. صارت عندنا الكعكة جاهزة. نزينها بهاي؟ نزينها بهاي، بدكم نزينها بهاي؟ يلا نزينها بهاي؟ بقولوا شو؟ نعم. ايوه يا سلام. ايش بدكم اكتب؟ عم صغر. يا سلام عليك، انت اشطر واحد، انت اشطر واحد، بس اكلت له كل الكعك انت. يلا كيف بدنا نكتب عمو صابر؟ يلا. وين العام؟ هاي عمو، عمو، هاي صابر، صاد، ألف، باء، راء. الصاد مش مبينة. صعب، بنفع بشيء تاني، بنفع من الكريمة، كنت أحطها هيك وأكتب عمو صابر، بس مش مشكلة. يلا ها هاي العام. منيحة منيحة منيحة. لا ترى تعال نزينها هيك من الجوانب. زيناها من الجوانب. وهيك يا اولاد يا حلوين كعكتنا صارت جاهزة. بدك؟ بدي. لا بدك؟ فكروش انا فكرت فيكم اصلا. هلا هي بحطها بالثلاجه بخليها تبرد منيح منيح منيح. انا امبارح كنت مجهز لكم واحدة صغيرة حلوة زاكية، خليكم هون هيني جاي انا، حطها بس بالبراد. هاتي صحن آية عدن هاتي. شايفين؟ البسكوت مع الفانيلا والشوكولاته. آية عدن هاتي. شايفين؟ البسكوت مع الفانيلا والشوكولاته. هاي لكرم. هلا بناكل مع بعضنا. وهاي لمين؟ لجنى. لجنى. وهاي لعدن. لين اعطي جنى. وللين. ايش؟ صابر. هلا لسوي لعمو صابر، استني شوي. وش اودي على لين؟ تفضلي. وهلا لعمو صابر. يا سلام، صحة صحة. يلا ناكل. يا مزاكي، إلى اللقاء.